السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيف الأحوال؟ كنتمنى أنكم تكونوا بأحسن حال، كلشي بخير، عواشركم مبروكة، تعيدوا تعاودوا والله يجعلوا إن شاء الله عيد مبارك. اش اخبار النتائج ديالكم؟ هو جا العيد ومازال ما قلتوش ليا واش نجحتوا ولا لا. ايوا كاين شي نجاح، donc كنتمنى نجاح الجميع، كنتمنى لكم كاملين تنجحوا، تجيبوا نقاط زوينة تفرحوا بها والديكم، وحتى اللي ما توفقش او لا ما جابش شي نقطة اللي بغاها، يعني ما تقلقوش، عواشر هادو نفرحوا، وهذا الشيء غيخلينا اننا نزيدو نخدمو، نزيدو نتفوقوا بحول الله. والناس اللي ما حالفهمش الحظ، بمعنى اللي غادي يعاودوا او لا، كنقول لهم حظ موفق بالنسبة للسنة المقبله، وان شاء الله باذن الله نحاولوا نزيدوا في المجهودات ديالنا، نزيدوا نجتهدوا، نزيدوا نديروا يعني مجهود اكثر باش ان شاء الله تكون نتائج افضل. وهذا ما كان، وعيد مبارك سعيد.